انا كلمة قلناها جميع الحقيقه، قلنا انه ال volley قادرة انها تكون على البوديوم اخر الموسم. مازال فما امل كبير من الفريق هذا. خروج حفيظ. لو يلقى حظه عند ال fédération، ولو يلقى حقه، لو les arbitres يبداو مريقلين. وكما قال مكرم، خروج حمزة حفيظ خلى فراغ، لكن المجموعة قوية بال groupe مش بالفرديات. خلينا نسمع سي محمد السيد. الملك هذه ال volley الحقيقه، رجال ال volley نقول لهم bravo bravo. علاش؟ يلعبوا راهو تحداو الناس الكل، راهم يلعبوا contre منظومة كامله، راهم يلعبوا contre رئيس جامعه مصر مصر اللي يلزمهم ما يوصلوا حتى تتويج، معناها بوسه تسمى عقوبه، بوس في ولات ترند البوسه. اي، بوسه تبوس تبوس تاخذ عقوبه. في المقابل المنافس يعمل اي حركة لا اخلاقية ما يتعاقبش. اليوم معناها يلزم نحن عندنا فيهم ثقه، خاصة الوليدات الكل بما فيهم مروان مرابط لله، معناها مش يلعب لاعب برك، لاعب مؤثر. ومؤثر وكل شيء. برافو ليهم، وعندنا فيهم الثقة حتى من غير فلوس، راهم ولا من غير فلوس يلعبوا ويتوجوا خاطر يحبوا الجمعيه. وضعيتهم مش خايبة برشا par rapport les sections.